السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم، أهلا بكم متابعينا في كل مكان مع فيديو جديد من شام الرياضية. في هذا الفيديو منتخب اليمن السعيد يضرب بيد من حديد ويقلب الطاولة على جميع المراقبين وجميع الخبراء وينسف النتائج والتوقعات بعرض الحائط. نعم، ويتفوق على نفسه وعلى ظروفه ويحقق فوزا وتأهلا للمربع الذهبي، فوزا مهما جدا وأداء، يعني فوز مع أداء مبهر جدا على حساب المنتخب الكويتي الصعب الذي عجز عن غلبه والفوز عليه من رأسي المجموعة قطر والسعودية. لكن لا مستحيل، المستحيل ليس يمنيا. بداية 1000 مليون مبروك هذا الفوز وهذا الانتصار وهذا التأهل لمنتخب اليمن، فوز مستحق وأداء جميل جدا وتدارك للأخطاء السابقة. ماذا حصل في هذه المباراة؟ ماذا حدث؟ وين كان المنعطف بهذه المباراة؟ أداء اليوم ما بين اليوم والماضي، نشوف شو عدلنا، شو حصل اليوم عن الأمس حتى تمكنا من الفوز على المنتخب الكويتي. صراحة صعب وكنت خايف منه كتير أنا، لكن الحمد لله شباب ورجال اليمن كانوا على الموعد في هذه المباراة. ماذا عن التشكيلة وماذا حصل في أرض الميدان؟ قبل ما نروح للتفاصيل بتمنى منكم إذا عجبكم الفيديو تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس، تدعمونا باللايكات. بسم الله على بركة الله، فلنبدأ. بداية خلونا نشوف التشكيلي، بعدين بنحكي التفاصيل. بيت الأمان وضاح أنور في حراسة المرمى، صراحة عم يقدم أداء رائع جدا، عم يعجبني بكل مبارياته، ما في أخطاء، خروج رائع جدا دائما، يعني في المكان والزمان المناسب. عم نشوف وضاح أنور متواجد بشكل قوي، بشكل دقة. بصراحة مشروع حارس رائع جدا لليمن، مشروع حارس في المستقبل، يعني يتفوق يعني على مستوى مو بس اليمن، إن شاء الله بيكون على مستوى الوطن العربي. وضاح أنور بصراحة متطور جدا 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 وجريء، جريء جدا. نعم، في خط الدفاع عم نشوف في قلبي الدفاع عبد الله الدقين وأحمد الحاج على اليمين، الظهير اليمين علي ديليو، والظهير اليسار أسامة النوار. في خط الارتكاز خط الوسط هشام الحسيني